ما مليت من صوتك بعدني اشتاق، وإذا مت تقول حرمتني من النفس. أنا ما أتنفس هوا، لا، أنا بدلت الهوا بصوتك. انقطع عني النفس وظليت صابر أيام. قلت رمضان ما أول شي وأفطر بصوتك. أنت من تحت ببالي دور وتظل بعقلي كلماتك. يا رب من اشتاق روحي توصل الغيم، واصعد واقول بلك الله من الغيم والمحباك. لك كان احسد الناس اللي تحكي وياهم انت، واقول لك اختصر بقيلي شوية من صوتك. انا اللي بكيت الصخر بس قدامك ضعيف، ما اقدر اتحمل فراق ولا تحرمني بسكوتك. والله لو تدري، والله لو تدري من تمر من يم احس الله قوم هالقيامة، وتقول له روح روح مو للجنة، لا، دار العشق ينتظر واني مهووسك. هسه الحلم ما يحلم بي اي انسان، بس الله عاطف علي واحلم بطولك. انا اقول لك حبيبي مشتاق، والله يمكن مشتاق اكثر من رحمة الله. رحمة الله ما تنوصف، ولك مشتاق. ولك حنيت مثل حنت لبنها، حنيت مثل حنت لبنها وطلع من البيت وما رجع. وكاني لو بيدي والله احضنك حيل حيل، بس اقول لا، اضمه واجمع بيه واتر بالحلال يكون حضنه دافي. انا القمت ما افكر بس بيك، وانا العايش عمري بس اراضيك. انا الميت بالاصل بس جسد عايش، تعال وبلمسه منك رجعني الحياه.